السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديده غنصاوبوا انا وياكم واحد الكاطو زوين ولذيذ بزاف ديال لا كريم كيجي زوين وبغيت نشاركو معكم. Les filles, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous un gâteau à la crème très bon. Du coup, خليكم معايا باش نوريكم la recette. بسم الله على بركاته. غادي باش نديروا لا جنواس غنحتاجوا 2 بيضات، 60 غرام ديال السكر و 60 غرام ديال لا فارين. Donc 2 œufs, 60 grammes de sucre et 60 grammes de farine. Moi je vais utiliser le robot. البنات اللي ما عندهمش الروبو يقدروا يستعملوا شي يقولوا له الباتور. تقدروا تستعملوا الباتور اللي عندكم ديال الضو، لحقاش خاص باش نطلعوا هاد البيضات مع السكر خاص شويه المجهود. علي بسم الله. بسم الله. نبدا البلا البيضه الثانيه، من بعد غادي نزيد عليه هانتوما البنات، غنزيد عليه السكر وغادي نخليه يطلع لي مزيان حتى الخليط يضاعف ليا الحجم ديالو. Je vais mettre dans le robot et je vais laisser et je vais bien battre les œufs et le sucre jusqu'à tripler de volume ou doubler de volume. Donc نباتيوه مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو هانتوما شفتوا كي ولا الخليط ديالنا كيولي كريم، كيولي بحال اون مايونيز، تيطلعوا داك البيض كيطلعوا مع السكر. فوايي لي في. انايا هنا البنات غتشوفوني بانني كنهز بيدي هذاك لو بول باش توصلوا هذيك مع 2 بيضات وسكر قليلين. هذيك اليد ديال الروبو ديالي ما كتهبطش حتى لتحت، دونك كنعاونوا انا كنهز له الروبو شويه وكنكحزوا له الفوق. Les filles, je disais que là, je rapprochais mon bol du fouet parce qu'en fait, le fouet, comme c'est peu, 2 œufs et du sucre et 60 grammes de sucre, le truc là, pour battre les œufs, en fait, il n'arrive pas jusqu'en bas. Du coup, j'aidais moi avec mes mains, j'aidais je soulevais un peu le bol pour que ça puisse bien se mélanger du bas. Tout le bas, il se mélange bien. Vous voyez? Là, elle est bien, c'est bon. دابا البنات غادي نزيد لا فارين ديالي، غنديرها لي في. جو راجوتي لا فارين. Vous avez vu, j'ai غربل لا فارين، غربل دابا لا فارين، دابا قلبتها فرونسي وعربيه. قلت لكم جي غربل لا فارين. J'ai تamisé ma farine et je vais l'incorporer doucement. دابا البنات غادي نحاول هذيك نهرسها، نديرها بشويه. هضري ماما بالجهد، ما تقدري تفهمي لهم. انا بعض المرات ما كتكونش عندي الفكره، انت تقدري تقوليها لهم. ما تحشميش، حاولي تطلعي من التحت الفوق باش ما تهرسيش داك لاباري، باش ما كنهرسوش لاباري ديالنا. هانتوما البنات بشويه كندخل فيها داك لا فارين. voyez les filles, sans casser l'appareil de notre préparation, je rajoute la farine. Vous voyez, خاص شويه الخاطر مع البنات، ما تنيرفاو ما والو، باش كتبقى طالعه وكتجي زوينه. هانتي فوايي لا جنواز ديالنا ديما البنات من التحت باش كتجي مهويه، من التحت للفوق، ديما من التحت للفوق، دو با اون او. صافي البنات، ها هي لاباغي ديالنا وجدات. دابا غنحطها نديرها في لو مول. لي في ما تنساوش هنايا ديروا لا فارين وزبيده ولا فارين في لو مول ديالكم باش ما يلصقش. Les filles, n'oubliez pas de mettre du beurre et de la farine dans votre moule pour pas que la pâte se colle. البنات هنا غادي نجي نقول لكم شنو خاصني بور لا بارتي. غيكون 2 طبقات فيها، تكون طبقه رقيقه ديال شي حاجه مقرمشه وطبقه اخرى كتجي بحال لا كريم. باش نصاوبو هاد لا كريم غادي نحتاج كريم اللي كتكون فيها الماتيير غراس ديال 30% ولا اكثر، تكون اكثر هي حمراء. وغادي تخاصني شويه ديال السكر، معلقه صغيره ديال السكر.
غتخاصني ماسكاربون. هذيك الفرماج ديال الماسكاربون قالت لي ماما موجود في المغرب، بالنسبه لبنات المغرب موجود، كيكون في الحوانت، كيكون في مرجان، في كارفور، في ما مشيتو كاين. قولوا لهم لا ماسكاربون. وغنستعمل ايضا نوتيلا اولا شوكولا باتا تارتيني كما كانت غنستعملها. وغنستعمل البنات هاد الكريب دونتيل. حنايا هنا ما كتواجدش عندنا لا فويتين فيما مشينا، تنكون مضطره نشري هاد الكريب دونتيل. نتوما البنات في المغرب عندكم لا فويتين وهي حسن، سي بون تشريو لا فويتين غتخدموا بها. انا هنا ما عنديش لا فويتين في لي غراند سورفاس، كنشري هذا. Bon les filles, je disais que pour cette tarte, donc pour la partie crème et la partie croustillante, il nous faudra 25 centilitres de crème à matière pour grasse plus de 30% ou 30%, les rouges là, qui montent en chantilly, de la mascarpone, une petite cuillère de sucre, du Nutella et des crêpes dentelles. Vous pouvez prendre celle-là au chocolat et les natures. هنا البنات طربت لا كريم ليكيد ديالي، طلعت ليا ها هي لا شانتي طلعت ليا. وهنا غادي نزيد عليها لا ماسكاربون. ان بوتي كونساي هنا البنات، من الاحسن ديروا واحد النصيحه، من الاحسن ديروا لا كريم ولا ماسكاربون اون ميم طون في دقه واحده، وعاد طلعوهم بشويه بشويه. في الاول غتبداو بفيتاس الاولى وتخليوها تتحرك مزيان، من بعد غتسيغيو فوزالي تسيغيو هذوك، غادي تزيروا هذيك لا كريم بلونغاج باتشي غادي تزيروا هذيك لا كريم بالفيتاس 4. نتوما في الاول غتبداو بشويه، ومن بعد غادي تزربوها شويه باش تجمع لكم مزيان، باش تجمع مره واحده. فهمتوني؟ كنتمنى تكونوا فهمتوني البنات. دونك كنعاود من الاحسن البنات لا ماسكاربون ولا كريم يطلعوا في مره واحده باش ما تخسر لكمش لا كريم ديالكم، لحقاش اون كريم الا طربات بزاف كيبقى داك الفرماج كيتباعد على لا كريم كتقطع لكم، كتقطع لا كريم. نتمنى تكونوا فهمتوني البنات. Bon les filles, je disais que là, j'ai rajouté la mascarpone. Un petit conseil pour tout le monde. Vous pouvez mettre la crème en même temps que la mascarpone et la faire monter. Au début, vous mettez en vitesse 1 et ensuite vous serrez votre crème avec la vitesse 4. هنا من بعد ما زدت 2 معالق كبار ديال نوتيلا في لا كريم وحركت شويه مزيان، غادي نجي نسقي لا جينواز ديالي باش ما تكونش ناشفه. ليكم الاختيار، تقدروا تفزقوها بالحليب اولا حليب شوكولا اولا بسيرو، داك الساعه كيبقى على حسب الذوق ديالكم. انا ما بغيتش ندير شي حاجه محلوه، درت غير الحليب ناتور. Les filles, après avoir rajouté 2 grandes cuillères de Nutella dans la crème, je suis venue arroser ma génoise. Moi, je l'ai arrosée avec du lait. Vous pouvez l'arroser avec ce que vous voulez, soit avec un sirop, soit avec du lait au chocolat, comme vous voulez. Moi, je l'ai fait avec le lait. هنايا شديت لي كريب دونتيل ديالي وهرستهم بيدي. بنات المغرب غتكون ديجا خلاص لا فويتين هكا عندكم، غتشريوها هكا. وخديت واحد معلقه كبيره ديال نوتيلا وغادي نخلطها مزيان مع هاد لا فويتين باش كتبقى مقرمشه، واخا كنديروها فوق هذيك لا جينواز اللي مفازقه بالحليب ما كيتزبالش. Bon les filles, là j'ai écrasé les crêpes dentelles et j'ai rajouté une grande cuillère de Nutella pour qu'ils deviennent imperméables et qui restent bien croustillantes. Je les étale sur ma génoise. غادي نديرهم على لا جينواز ديالي، غنفرشهم على لا جينواز ديالي وغنحاول هي بشويه بشويه. جو في دوسمون. البنات هكا كيكون الشكل ديالها من بعد ما درت هذيك لا فويتين بارتو. حاولت نديرها في جميع لي كوتي، ما نخليهاش بيضه باش كيجي داك الكروستيون في لا طارت ديالنا كتجي زوينه. Les filles, après dur combat, j'ai enfin réussi à mettre de partout, à étaler de partout la crêpe dentelle, le Nutella et tout ça. Donc vous voyez, il faut que ce soit bien étalé comme ça. Avec la cuillère, vous y allez petit à petit jusqu'à que vous en mettez de partout. هي مع المعلقه الكبيره البنات بقيت معاها حتى مشات ليا جميع الجوانب.
هنا من بعد ما درت شويه في الثلاجه هذوك هذيك لا بارتي وجمدات لي شويه هذيك لي فويت لا فويتين، غادي ندير لا كريم ديالي وغادي نحاول معاها بشويه بشويه حتى نديرها بارتو بارتو. من الاحسن البنات هنا ديروا استعملوا معلقه كبيره، لحقاش انا عرفتو هذيك عندي مي ماشي خاصني تكون في نفس النيفو، معلقه هي اللي نفعتني. Du coup les filles là je rajoute la crème et j'étale bien avec ma cuillère et je la mets au frais. هذا هو الشكل النهائي ديال لا طارت ديالنا. هانتوما البنات انا من الفوق اختاريت ندير عليها هذاك الشوكولا اللي كيكون فحال الدويدات. نتوما تقدروا تزينوا باش ما بغيتو، تقدروا ديروا اما الناس اما قليب وخلاص المول، تقدروا ديروا اما قليب اما وريضه اما اللي بغيتو، كتبقى لكم منكم الاختيار. كتجي بحال التشيز كيك البنات. انا هنايا غتلاحظوا ما جاتنيش عاليه بزاف لحقاش الديامتر ديال لو سيركل ديالي انا بغيتها تجيني هكا، درت ديال 26 سنتيمتر. كون كان بغيتها غتجيني شويه عاليه باش داك لا كريم فاش كتاكليها ما كتقهمكش، فهمتوا عليا؟ جو بريفير فضلت نديرها شويه كبيره باش تجي داك ما تضرش. صراحه البنات كتجي فنه وحتى في المنظر هانتوما كتجي زوينه، كيجي عندكم شي حد ولا شي حاجه هكا ما تحشمي زعما تحطيها بوجهك احمر. صدقوني كتجي بنينه وغزاله، غير جربوها على حسابي. انا زينتها خلاص بهاد لي كريب دونتيل وهاد ميني نوتيلا اللي كنت شريته من اكسيون. وهانتوما البنات كنتمنى تكون عجباتكم هاد لا طارت لي فيج. فوالا سي نوتر tarte. J'espère qu'elle va vous plaire. Moi, voilà, je l'ai décoré comme ça. Après, c'est à vous de choisir comment vous voulez la décorer. Mais moi, j'ai choisi de la faire comme ça. J'aime bien. Regardez les petites couches. هانتوما البنات شوفوا الكروستيون هو هذا اللي يكون هنا. نقطع لكم اون بيتيت بار باش البنات قبل ما نخليكم بغيت نوريكم، قطعت لكم واحد الطريف باش نوريكم كي كتجي من الداخل. صراحه كتجي هنايا لا جينواز، فوق لا جينواز كيجي هذاك لو كروستيون ديالنا، عاد كتجي لا كريم. عرفتي فاش كتاكلوها كتجي مقرمشه من الداخل وبنينه. غير جربوها على حسابي. انا قلت لكم بسلامه في الفيديو ولكن بغيت نوريكم كمان كي كتجي من الداخل. قلت نقطع لهم واحد الطريف. من الاحسن البنات الا بغيتو تكون مزيانه وشاده راسها مزيان ديروها في الليل وتخليوها حتى لغدا الصباح وكلوها كتجي بنينه. صراحه كتجي بليله وزوينه، غير جربوها على حسابي. كنبوسكم بزاف وكنقول لكم شكرا للمتابعه وبقاو معايا البنات باش نديروا شي حاجه جديده ان شاء الله وباش تشجعوني نيت. كنبوسكم بوسه كبيره البنات وكنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله حتى الفيديو الجايه.